جبهة الخلاص علي العريض راهو ردوه استاذ، ما نعرفش وين خذاه الاستاذية، يا قبل في المرناقية ولا في الرومي ولا الله اعلم ولا في الناظور، ما نعرفش وين خذاه الاستاذية. معدي حياته كاملة في الحبس وردوه مناضل، وسيف الدين مخلوف مناضل، وعبير موسي معناتها باعثة شكاية للأمم المتحدة. يا ودي تشكيو الأمم المتحدة، احنا شكينا بكم من ربي ساعة. تعملوا اللي في بالكم، راهو لا رجوع الى الوراء، راهو il n'est pas question ان باش نرجعوا للوراء. راهو لو كان تصير معناتها اللي تتصوروه انتم في بالكم، راهو اليوم الشعب التونسي كله منكم، راهو كرهكم، راهو عافكم، راهو اكرهكم وعافكم، راهو لا رجوع الى الوراء. رانا مانيش باش نرجعوا للعباد اللي قتلت صغارنا، ركبوهم في شقف معناتها منقوب من لوطا باش يقتلوهم، باش يعملوا polémique باش ما تصيرش قمة في جربة اللي هي قمة الفرنكوفونية. يعني راكم توما أنذل ما فما، أنذل ما جابت تونس. والسلام عليكم.